وين ما فرحنا حتى نوم ولا واحد فيهم كلها مشى في بالك عادي كيف تعايش بدون القشره لوجهك بس معادي ما في قلبي برشا حسره يا اخي شكونك انت ولا قل لي شكون يا مو جينا من نفس البول عادي ربي هم ولادنا هيك حلوش عشيري هيك حلوش في الولاد هي تعطيني الفن مش تكتب لها بلد غنقر جزء فيها دي ما كلها هم علي هي بطول ترى لبي هذا المديار في بالي بيها الاستعار يا اخي هاي بتجيب كحلوش باش يقدم في الاخبار تي نعطيك الدر تعطي لك الدر ما تركي ليه ودبليه راني كيف تويسي من بول لهم للاجداد يفهمني عاد عود الحديد في مطر الوقتش بتلقى تفرق يا ديك كحلة ويا حرة صدقني اللقمة والمرة عايشة غريب وسط بلادي مش كل نشكي برا قلبي برد يقول لي شكون النادي ماني جاي نسخر فيه ونعمل في دراهم تراجيدين هذا كلامي مني ليك ودي مقبول ربي يهديني كيفك حبيبي تاني نعمل دار من الوسطار قلبي دكي الناس كله حبي الطفلة من الأحرار دي ظهر تما تسعار بنتي تاخو كحلوش راني خاف كلام الجار برقو الوالي موفوش مش على خاطر ما عندكش مش على خاطر ما تكتبش أما على خاطر لولا القشرة اللي فيها ما تتحكمش يا حاجة خاف مولاي اللي خلقنا الرحمن يا أخي شكونك أنت اليوم جيت تحكم على الوالي هتعطيني كل ميزان وريني كيفاش تقيس رجل يا راجل حمد الله وشر في غالي مش رخيص اما انتي مخترة وخسيس وخرجت على طاعة ربي قدرك من عند الابليس وقلب عليك لو معبي ما تبكيش كوزين ورد بالك تبكي بن عميز يرفع راسك عالي الفوق نحبك ديما ما توتيش يا تونسنا رانا تعبنا ذقنا يئسنا فيك تولدنا وفيك تحبسنا باللون نقصنا ولد بلاد اليوم تعدى وعفسنا يا بلاد الغربة ليكنا والهربة أمي بكيت بدموع كرتناها موجوع لبلادي ما فما رجوع ماشي آلي صوتو يا سلام يا بلادي بسلامة يا ذاتي راني نخير حقرة الكاوري على حقرة ولد بلادي